في صباح الناس، الناس تحكي. الناس تحكي، week-end كامل على دواء 100% تونسي، دواء طبيعي. حسب نائب في البرلمان انه قال انه الدواء هذايا موجود في تونس و100% تونسي، والدواء هذايا يقال انه فعال ضد فيروس الكورونا. شكون مخترع الدواء هذايا؟ الدواء هذايا قداش قعد باش حضروا الدواء هذايا؟ عادة ما نعرفوا نقولوا دواء، ف اقل واحد فينا يعرف انه دواء لازم مده باش نقولوا انه فعال، يتعدى برشا مراحل. اليوم على شكون نجربوا؟ كيفاش عرف انه اليوم فعال؟ خلينا ناخذ معنا سي منير بورزقه، هو مكتشف ومخترع الدواء هذايا اللي انت تقول عليه بوزرقه، بن زرقه، سامحني سي منير، اللي انت تقول عليه فعال معنا. انت استاذ جامعي، مرحبا بك سي منير معنا على موزايك FM. مرحبا بك، واسمي منير بالزرقاء. بالزرقاء، مرحبا بك سي منير. يعني بالزرقاء مش بالزرقاء. نتشرفوا سيدي سي منير، استاذ تعليم عالي. اي، مرحبا بك. نتعرفوا عليك شويه. اي، انا استاذ تعليم عال وزاد باعث في مشروع شركة بيودكس للمواد الكيميائية. وفي اطار معناتها معناها ما هو من الاول خاطر قالوا طبيب، وشكون الطبيب هذا؟ كل انت بعيد كل البعد عن الطب. طبيب معناتها يقعد طبيب، واللي معناتها l'inventeur inventeur، معناتها كل واحد في on peut être inventeur sans être médecin. الدواء هذايا dans l'industrie chimique معناتها. باهي، الدواء هذايا اللي تقول عليه سي منير انت اليوم دواء تونسي وفعال ضد الكورونا، ما هو اللي يسمع فينا توا سي منير واكيد راك حتى انت قاعد تخرج فيه وتقول بينك وبين روحك، معناها اليوم يقبلوه الناس؟ منطقي يقول لك احنا امريكا والقوه نتاع العالم الكل وما خرجوش الدواء. البارح بركة مدير معهد باستور سي الهاشمي الوزير ياكد انه ما فما حتى دواء اليوم تونسي طبيعي. ما نخدمش في institut Pasteur، ما نخدمش في institut Pasteur. لا نعرف. معناتها ماهيش tutelle هاي. donc بالنسبة نرجع لل composition هذه، هو مش دواء، il est classé comme complément alimentaire، ما يخضعش les essais cliniques، وعاملين فيه معناتها الاجراءات القانونية الكل بما فيهم rapport de non toxicité، وعاملين فيه donc صابينو زاد pour information في direction de la pharmacie et des médicaments، وعلمنا به الوزارة عن طريق الادارة الجهوية للصحة في بن عروس، وخذينا les démarches normales، قاعدين نقدموا به. bon، مانيش انا اللي déclaré تو، معناتها توا انا مانيش نلوج باش ن déclarer حتى شيء، فهمتني؟ donc قبل ما نوصلوا انه déclaré تو ولا، المواطن اللي يسمع فينا هون اليوم، دواء تونسي فعال على الكورونا، ضد الكورونا، جربتوا قبل كل شيء؟ معناها سي منير تونس، احنا دواء معناها يتعدى برشا مراحل باش نوصلوا نصنعوا دواء. ما فسرت لك انا. اللي يتعدى على حيوانات، على شكون جربتوا من الناس؟ غلط، تفضل. c'est un complément alimentaire ما يخضعش ل les essais cliniques كما قلت قبيلة معناها. كيفاش عرفتوا انه فعال اليوم على الكورونا؟ شو عملت؟ كيفاش جربتوا؟ فما معناتها des médecins استعملوه pour des patients. اه، عطيتوا الطبة انت؟ خذاوه من عندك طبة؟ خذاوه وعطاو les patients. خذاوه معناها des patients، سامحني قبل سي منير، وسع بالك معنا باش نفهموا شوي، خذاوه الناس معناها patients كورونا. كورونا معناتها، فهمتني؟ انا ماني je suis professeur de maths à l'université d'origine و j'ai fait de la recherche en chimie في اطار l'industrie. On a même des publications en chimie. في الدور هذا بالذات j'ai pas fait une publication, j'ai fait une patente. Parce que إذا كانت une publication, tu peux plus faire la patente. Donc c'est comme ça معناها، فهمتني؟ Donc انا préféré faire la patente باش ما يقعدش libre معناها، فهمتني؟ سي منير، نحب ال partie اللي تهم المواطن اللي يسمع فينا اليوم. انت قلت لي الدواء هذايا نتاعي خذوه من عندك طبة وجربوه، اعطيني التجارب هذوم اللي صارت، قول لي على قداش من شخص، اعطيني. فما une dizaine de personnes تو استعملوها، احنا نحبوا نوصلوا 100. dizaine؟ هذاك علاش التجأنا لوزارة الصحه. Bon هي اي معناها اليوم عدد، voilà، عدد صغير معناها باش يخلينا اليوم متاكدين. وتقولوا لك انا ما قلتش باش يتاكد ولا ما يتاكدش. انا بالنسبة لي متاكد من ال patente نتاعي، متاكد من ال résultat نتاعي، خاطر انا نخدم théorie على حسب معطيات علمية معناتها نقراها ونعطي un modèle mathématique اللي به هو معناتها فما معناتها une certitude باش يعطي نتيجه. معناتها فما avant chaque brevet، لو كان ما عندكش un modèle logique à suivre، tu peux pas faire معناتها un produit. الطب اللي خذاو الدواء من عندك. سي منير، مدام، اسمعني، خلينا نكمل لك يا عايشه. Donc احنا كيما قلت لك، on n'a pas déclaré ou peut-être moi-même j'ai pas déclaré quoi que ce soit، فهمتني؟ C'était à travers النائب سيف الدين مخلوف. اي، خاطر سيف مخلوف زاد استعملوا pour معناتها des membres de la famille. اه، كان جربوا على عائلته. هو il est sûr، déjà هو معناتها استعملوا pour la famille، donc ça a donné معناتها résultat 100%. باهي سي منير، نرجعوا ديما للطب، اعطيني le côté scientifique. Donc ياخذوهم من عندك وجربوهم على مرضى الكوفيد، المرضى معناها دوب ما عملوا test ولقاو روحهم positifs خذاو الدواء، في بعد نهارين نحاولهم ما عادش عندهم اعراض. اعطينا شنو صار. حسب الاعراض معناتها اختفت. من اول جرعة الاعراض اختفت. هي ça part d'une dose à trois doses. معناتها انت وال charge اللي لازم تكون une dose، معناتها تاخذها la première journée وتشوف روحك من الغدوه. Sinon معناتها on peut arriver à trois doses، معناتها 3 jours de suite، فهمت؟ Donc le grammage، c'est 1 gramme de concentration. Donc c'est fort comme produit. Et الناس اللي معناتها ما عندهاش فكره، اللي معناتها les aromologues تو معناتها ils développent trop معناتها des substituts des médicaments chimiques. فما des thèses de pharmacie، de doctorat de pharmacie على tout ce qui est plantes aromatiques, huiles essentielles, etc. Très développé. Les docteurs en pharmacie, ils ont fait des recherches et tout, mais je pense que c'est une science très développée actuellement et beaucoup de pays européens يستعملوا برشا les plantes aromatiques. أي معناها سي منير، انت حسب كلامك وحسب الطب اللي تقول انه خذوا من عندك الدواء هذايا، فانه مثلا انا كان جاني الكورونا لطف ومثلا فقدت الشم والتذوق، بجرعه تعاود ترجع لي، من جرعة لثلاثة نعاود نرجع عادي، نحاول les symptômes. نفهمك حاجه، احنا on traite les infections aiguës، d'accord، bronchite aiguë، toutes sortes de grippes avec ce médicament. الاعراض نتاع الشم وغيره، هي des cellules يموتوا بال effet نتاع الفيروس، يرجعوا من بعد وحدهم. هو il traite pas la partie céphalée. معناها الدواء نتاعك انت ما يخليكش تخلط لل phase compliquée نتاع الكورونا. نتاع les poumons، معناتها protège les poumons نتاعك، فهمت كيفاش؟ Donc on n'est pas معناتها دقيت باب وزارة الصحة سي منير؟ قلت لي على قريب مش تقابل شكون من وزارة الصحه، مش تقترح عليهم الدواء sinon؟ قابلت الادارة الجهويه، يعني démarche logique كما فما tutelle و déontologie. Donc اتصلت بالادارة الجهويه، حطيت طلب في الغرض. وتستنى في الرد. ونستناو، معناتها حطيت على ذمتهم 100 جرعه. Donc dès que هما معناتها ils confirment، نحن نسلموا لهم ال 100 جرعة هذه pour essai معناتها chez les معناتها centres Covid. واكيد هذا des chercheurs معناتها في معناتها spécialistes في ال simulation des vaccins باش يشوفوا le modèle que j'ai proposé ويعملوا une étude على ال brevet هذا pour but d'une publication scientifique. وعملنا وفي انتظار الرد من وزارة الصحه. قلت لي انت انه فما بعض البلدان اللي déjà اتصلوا منك ويحبوا يعديوا commande. لا، انا البارح معناتها خاطر y a des gens qui me connaissent déjà au niveau international dans ce que je fais, ce que je faisais. Bon, il y a de l'intérêt dans un des pays européens pour نجموا نعرفوا شكون البلاد؟ والله pour le moment معناتها من معناتها bon, c'est dans le pays, c'est l'Autriche, mais bon, je peux pas citer des فهمتك، يعطيك الصحة، merci سي منير بزرقة على تدخلك معنا. خلينا ناخذ le côté scientifique مع دكتور ذاكر الهويدب، فرحانين يدخل معنا دكتور ذاكر ال cardiologue. مرحبا بك، شنو احوالك؟ صباح الخير جيهان وصباح الخير المستمعين موزايك FM. حسيتك في برشا مرات حبيت تقص وتتدخل باش توضح اللي تقال تو. حبيت نقص، انا ال discours طمني توا كي قال لي ماهوش دواء. انا اول كلمة كي قالها ماهوش دواء وقال ماهوش طبيب، donc وقتها نطمن، على خاطر كي تقول لي مش دواء معناتها ينجم ال produit هذا يتباع عند العطار وينجم يتباع عند les grandes surfaces. معناتها ما وقتها كي تقول لي دواء وقتها وين نخاف، خاطر الدواء معناتها في تونس من اكثر البلدان اللي تعطي ال sécurité نتاع الدواء. اي، هل تتصدق دكتور اليوم اي هل تتصدق اليوم complément alimentaire؟ انا فما شوية كلام هو اللي ماهوش واضح، مرة يقول les huiles essentielles ومرة نقولوا un composant chimique. معناتها est-ce que هي خلطه، c'est de la phytothérapie؟ اذا كان phytothérapie معناتها كيما واحد ياخذ الزعتر وياخذ الكليل، ما نحبش نقزم من ال recherche نتاع الناس، mais اذا كان تقول لي phytothérapie راهو حاجه، كان تقول لي une molécule, un composant chimique, un composant chimique راهو يولي ما عادش un complément alimentaire، يولي un médicament. راهو يلزمنا نكونوا فما احنا نمشيو بين هذا وهذا، وفما شوية قلة وضوح في الحكايه. فما l'élément الاخر اللي قال من التصدير لاوروبا، راهو تصدير اوروبا من اصعب ما فما انك تدخل دواء. فما دواء تونسي واحد جنيس ودخل لاوروبا، يعني بعد معناتها المئات من باش تقدم ال dossier برك لازم كاميون تهزه بال documents باش تحط باش يدخل un produit لاوروبا، médicament، اذا كان صحيح médicament. اما كي تقول لي ماهوش médicament وتقول لي مش طبيب، انا حاسي بحاجة بركه، حاسي بالاطباء اللي استعملوه ولا الاطباء اللي عملوا un essai clinique، معناتها تجربه. جربوا، قال عشرات المرضى اللي براو. لا لا لا، انا ما نلومش على الباحث ولا العالم هذايا. لا، احنا مش نلوم عليه، احنا عديناه اي. لا، انا نلوم على الاطباء اللي استعملوه. اذا كان وصلوا عملوا un essai clinique hors la loi وقتها يتحاسبوا. كان يعطينا اساميهم الاطباء هذوما، قائمات الاطباء، وقتها تنحي لهم حتى تعطيهم حتى عقاب كبير. كيفاش يعملوا un essai clinique hors la loi؟ Un essai clinique راهو يكون structuré، وفي تونس من اكثر البلدان اللي تعمل les essais cliniques في افريقيا، معناتها وعندنا حتى des boîtes عالميه، معناتها شركات عالمية تجي تعمل les essais cliniques نتاعها في تونس. اذا كان يقول لي راهو فما اطباء جربوه، اطباء ولا pharmaciens، وقتها عماده الاطباء وعماده الصيادله لازم تتحرك، وقتها تولي الخطورة وين. اما هو ما نلومش عليه، خاطر هو قال عندي un composant ما نعرفوش، c'est de la phytothérapie, c'est معناتها حشائش لمهم والا une molécule chimique, un composant chimique، معناتها سهلة برشا. هو نفى انه فما composition chimique، قال طبيعي. اذا كان فما composant chimique لازمنا نبداو بالحيوان، والحيوان لازم تعطيه la dose maximale ولا dose minimale toxique. قبل ما نحكيو على l'efficacité نحكيو على ال toxicité، نحكيو على sécurité في ال médicament. ما تنجمش تحكي على médicament تقول راهو مشى مليح على 5 من الناس ولا 10 من الناس. راهو الكوفيد راهو علاش تغلط؟ حتى ديدي راؤول وقت يحكي على الكلوروكين هو بيدو غلط وغلط الناس. راهو على 100 عبد يمرضوا فما 85 تجيهم اعراض خفيفه، و85 على ال 100 من غدوه باش يبدا لاباس عليه. هذيك نجم نعطيه حتى بسيسه، نعطيه حتى نعطيه اي حاجة نعطيها له باش يبرى من غدوه. ال 85 هذوك، لكن ال 15 باش تجيهم حاله خطيره، هذوك هما الناس اللي لازم ياخذوا ادوية وتكون ادوية efficaces وتكون بسرعه. هذه هي الصعوبة في الكوفيد. الكوفيد راهو اي واحد ينجم يقول لك راني انا خديت زيت زيتونه وبريت le lendemain. يا اخي احنا نسيت الثوم دكتور، الثوم اللي تلعب ب 30 و 40 وتقطع. والكربونات. والكربونات. في مكتوب الكربونات، معناتها c'est très grave اللي نعملوا فيه. كان نقولوا médicament، انا طمني اليوم الباحث كي قال ماهوش دواء وهو ماهوش طبيب، وقتها نتمان. وقتاش زاد نخاف شوية كي يقول لي فما اطباء استعملوه. كي تقول لي اطباء استعملوه ولا فما نايب استعملوا ما يقلقنيش، ماهوش طبيب معناتها مش مشكله، معناتها ال cible نتاعو هو مش هذه، النايبه فكرته اخرى. اما لكن قال انه فما اطباء جربوه على عشرات من المرضى نتاعهم، واحنا نحبوا ال but نتاعنا نخلطوا ل 100 مريض. معناتها احنا تو infraction، معناتها فما اطباء عملوا تجربه سريرية غير قانونيه. راك تعمل تجربه سريرية يلزمك assurance. فما اللي قبل كل شيء على الحيوان كما قلت لكم، بعد فما les volontaires sains، هذوكم يكونوا شوي ال volontaires sains عملت لهم assurance، مشيت صبيتها. البحث العلمي راهو فما حتى حد يبلوكيك، راهو كي تبدا عندك une molécule جديدة تحب تعملها راهو les étapes موجودين، اخدم عليهم. معناتها اخدم على ال molécule نتاعك وربي يعينك، وابدا بالتجربة السريريه، التجربة الحيوانيه، ومن بعد التجربة السريرية الاولى، ومن بعد التجربة الثالثه، اللي احنا في تونس انا شخصيا شاركت في تجربه المرحلة الثالثة على ادوية كبيره. il faut la comparer par rapport à médicaments existants aussi efficace ولا plus efficace. معناتها مش تنجم تعمل تجربه، لازم تجرب على médicament موجود. ومن بعد التجربة الرابعه، بعد ما تاخذ الرخصة نتاعك، مازلت في التجربه. حتى كي تاخذ الرخصة نتاعك وتمشي تبدا تبيع فيه في الصيدليات، انت مازلت في التجربه، مازلت في ال phase 4، اللي هي باش تشوف les effets indésirables معناتها على masse كبيرة تاع اشخاص. معناتها راهو ماهوش واحد يقول عندي molécule ونعملها. يعطيك الصحه، عملت molécule، بارك الله فيك، اعمل les étapes هذوما. واحنا نشجعوا في تونس، راهو الكلوروكين في الدواء هي نتاع الملاريا، راهو في تونس les années 30 راهو التجارب الاولانيه، التجارب كانت اقوى برشا من التجارب اللي يحكي عليهم الباحث هذا، يعني 22 على 1930. معناتها هذا الشيء اللي قلق ويوجع في تونس. بين عام 30 وعام 2000 ولينا عام 30 خير، نعملوا تجربه سريرية على كلوروكين، ورينا هي الملاريا اللي انقذت الملايين من البشر في تونس، وال typhus زاد كيف كيف الدواء نتاعو في تونس. معناتها علاش البلاد هذه، البلاد نتاع علم ونتاع طب ونتاع ابحاث، نجيو نهبطوا بها للمستوى هذايا؟ كي تقول لي راه ماهوش دواء، complément alimentaire، ماهوش دواء، ويلزم الساعة قبل كل شيء يكون ماهوش toxique. وباش تعرفوا مش toxique وانت ما عملتش تجربه حيوانية وما عملتش تجربه على des volontaires sains من الاول؟ معناتها باش تقول la toxicité ساعة قبل هذيك étape كبيرة ياسر. تحب تبيعوا في ال grande surface وتبيعوا في العطاره، معناتها كنبته مرحبا بيك، معناتها اما باش تقول دواء، ماهوش دواء. voilà، واضح. merci دكتور ذاكر. انا اخترت دكتور ذاكر الهويذب على خاطر لقيتك تفاعلت، وتبارك الله عليك ياسر actif على réseaux sociaux، تفاعلت الموضوع هذايا وهبطت plusieurs publications على هذايا حبيتك تتدخل معنا. دكتور ذاكر الهويذب، cardiologue، على موزايك FM، 9:57. ساعتنا الاولى déjà وفات. بعد شوية باش نخيروكم، ولا plutôt مش باش نخيروكم، باش تعرفوا شكون اللي اختار فيكم شيء اكثر الاغنية اللي حبيتوا تسمعوها للقيصر كاظم الساهر.